موضوع حديبية هناك سر لا يعلمه الكل أو لا يعرفه معظم الناس، وهو حقيقة ما وقع في الحديبية. هناك وثيقة يقال لها موادعة. ما هي الموادعة؟ موادعة هدنة. نحن اليوم نستعمل كلمة هدنة، وفي حين في الجاهلية وفي أيام النبي وبعده مثلا الصلح الذي تم بين علي ومعاوية كان مواداة، يعني يتعاهد كل جانب بعدم الإساءة إلى الجانب الآخر. والغريب في الأمر أن هناك خبر عن الحديبية اختفى عن الأبصار مدة قرون، ثم ظهر في كتابين للسرخسي. ويقول الخبر، من هو السرخسي؟ عالم كتب شرحا على كتاب الشيباني في السير. السير يعني قانون الحرب، قوانين الحرب في الإسلام يقال لها سير. يعني هناك لمصطلح سير هناك معنيان: سير حياة النبي وحياة عمر بن عبد العزيز إلى آخره، والقانون international law بالإنجليزي هو السير. وفي كتاب السير يشرح السراخسي نص سبقه بعدة قرون عن صلح الحديبية كما يقال، ويتبين لنا أن السيرة ليست كاملة، فيها خلل كبير بالنسبة لموضوع الحديبية وما حصل هناك حقيقة. والغريب في الأمر أن الحديبية سبقت خيبر بعدة أسابيع، لا نعلم بالضبط، ولكن من المعروف أن النبي وقواته رجعوا إلى المدينة ثم استجموا مدة ما، استراحوا وخرجوا مباشرة إلى خيبر. وما نعلمه، والشكر للسرخسي بفضل السرخسي، نعلم أن الحديبية، موادعة الحديبية هي التي مهدت الطريق أمام فتح خيبر. ما الأمر الغريب في شروط الحديبية؟ لماذا تساءلت عن هذا الصلح؟ شروط الجانبين ليست متوازنة. من جهة هناك شرط كما يقول السرخسي: فإن أهل مكة شرطوا عليه على النبي أن يرد عليهم كل من أتى مسلما منهم، ووافى لهم بهذا الشرط إلى أن انتسخ، لأنه كان فيه نظر للمسلمين، يعني كان من مصلحة المسلمين أن يعيد إلى كفار مكة كل من أتاه مسلما ليبتعد عن الكفر وعبادة الأوثان، ثم يتعهد بإرجاعه إلى مكة، إلى كفار مكة. وعدم التوازن هو في أن أهل مكة لم يتعهدوا بمثل هذا الشرط. وماذا استلم النبي مقابل هذا الشرط المؤذي؟ يقال إنه، يقول زملائي من الباحثين، اعترف به أهل مكة، وكان ذلك مقابل هذه الشروط الغريبة، اعترفوا به، ولكن ليس هذا الأجر الذي نتوقعه. ويقال إنه اعتمر في السنة المقبلة التي بعد الحديبية، ولكن ليس هذا المقابل. والسرخسي هو الوحيد الذي يتحدث عن مواطأة بين أهل مكة وأهل خيبر. وما هي المواطأة؟
إذا توجه إلى أحد الفريقين أغار الفريق الآخر على المدينة. يعني كان هناك خوف من جهة النبي بأن مكة تهاجم عليه من وراء إذا اتجه إلى خيبر، وأن يهاجمه أهل خيبر إذا توجه إلى مكة. ويفسر هذا كل ما تعهد به من شروط مهينة كما تفضلتم. فماذا كانت المصلحة أو النظر في الهجوم على خيبر؟ خيبر كانت تهديدا مباشرا للنبي في مكة. عاش في خيبر، عاشت عائلتان من أهم العائلات في قبيلة نضير، بني النضير اليهود، وكانوا أغنياء وكانت لهم أحلاف مع البدو، وكانوا ينوون الرجوع إلى المدينة وإعادة فتحها وطرد النبي منها. لا أنكر هذا. يعني كانت خيبر بمثابة خطر كبير على المدينة، ولا يمكن الكلام عن سيطرة النبي في الحجاز ما دام اليهود في خيبر أقوياء كما كانوا. وماذا تم بعد ذلك في خيبر؟ بعد فتح خيبر كان العائق الأول كان أهل مكة، المواطأة بين أهل مكة وخيبر كان العائق الأول. العائق الثاني كان أحلاف أهل خيبر مع البدو، خاصة مع بني غطفان بقيادة عيينة بن حصن. وتغلب النبي بفضل خبرته الدبلوماسية كما يقال، تغلب على العائق الثاني أيضا، وأبعد البدو عن حصون اليهود في خيبر، وترك البدو خيبر دون أن يشتركوا في الدفاع عنها. يعني كان هناك نجاحان للنبي مهدا الطريق أمام فتح خيبر. كانت هناك اغتيالات أو سلسلة من الاغتيالات، أليس كذلك؟ صحيح. ماذا تم قبل صحيح. في التحضير؟ كان الاغتيال السياسي شيء جديد في سياسة شبه الجزيرة العربية، وهذا الشيء الجديد الذي أتى به النبي لكسر قوة إرادة العدو. نعم كان استطاع أن يرسل ناس أمناء أقوياء قاموا باغتيال زعيمين يهوديين في خيبر. لا نعلم التفاصيل بالدقيقة، ولكن الصورة واضحة. وقد بدأت الاغتيالات في المدينة نفسها مع أبي عفك اليهودي ومع عصماء اللذان كان هو أبو عفك اليهودي وعصماء اليهودية هاجما في شعرهما النبي واحتفظ لنا التاريخ بشعرهما. هذا شيء مهم. ماذا بالنسبة لباقي المدن اليهودية في شبه الجزيرة العربية بعد فتح خيبر أو احتلال خيبر؟ كانت خيبر هي الموقع الأساسي، وبعد خضوع خيبر للنبي قبل أهل فدك إلى الشرق من خيبر بنفس شروط خيبر، ودومة الجندل تيمة أيضا هي قبلت بشروط صلح وخضعت للنبي، ولكن خيبر كانت هي الأساس. بعد التخلص من خيبر لم تكن هناك قوة يهودية تذكر في الحجاز. هل هناك معالم جغرافية أثرية في المنطقة يمكن أن تسلط الضوء على ما تم في خيبر أو في هذه المناطق اليوم؟ بلا شك، وورائي خارطة أنشأها مركز بحوث ودراسات المدينة المنورة، ويا ريت يقوم هذا المركز برسم خرائط أخرى لمناطق معينة من المدينة. يتضح من هذه الخارطة موقع
لأول مرة أراه، حصن بني قريظة الكبير، ولا أقول أطم وإنما أقول حصن، لأن حصن معرض هذا كان اسمه، كان يسع أهل قريظة بني قريظة كلهم، يعني كان بالحجم الملائم لاستقبال جميع أبناء القبيلة. وهل هناك هل من عالم آثار يتفضل بإرسال بعض الصور أو نتائج الحفريات لنرى كيف كان حصن معرض؟ هل هناك أمل؟